أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق وخلق فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي وله الجوار في البحر كالأعلام
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي صدق الله